Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maintenant, nous allons voir le quatrième type d'argument qui est la définition. يعني غادي نشوفوا دابا النوع الرابع ديال انواع الحجاج اللي هو التعريف. Quand l'émetteur fait connaître un mot rare à l'aide de mots connus du récepteur, il utilise la définition pour éclairer la langue qu'il emploie. يعني قال لك ملي كيكون عندنا واحد المرسل كيبغي يوصل كلمة نادرة ولا كيبغي يعرف واحد الكلمة نادرة باستعمال كلمات معروفة عند المستقبل واللي كيكون عبارة عن مستمع. Il utilise la définition كيكون كيستخدم التعريف pour éclairer la langue qu'il emploie باش يوضح ديك اللغة اللي كيستخدم. مفهوم؟ ملي كيكون عندنا واحد ليميتور واحد المتحدث كيبغي يشرح واحد الكلمة نادرة كيحاول يستخدم كلمات معروفة عند داك المستمع اوكي ولا عند داك ريسيبتور. دونك هنايا كيتسمى بانه كيستخدم لا ديفينيسيون باش كيوضح ديك اللغة اللي استخدم المتكلم. Il faut noter que la définition est une forme de manipulation car elle fait toujours un trait personnel entre des réalités différentes. خاصكم تعرفوا واحد المسألة هي أن لا ديفينيسيون هي عبارة عن فورم دو مانيبيولاسيون واحد الشكل اللي كنقدروا حنا نغيروه اوكي كنقدروا نتلاعبوا به نقدروا نديروه نشرحوا الكلمة بالأسلوب ديالنا. علاش؟ حيت كما قلنا car elle fait toujours un trait personnel حيت دائما داك التعريف كيقدر يكون فيه واحد الطابع شخصي entre des réalités différentes على شي حقائق مختلفة. باش تفهموا مزيان l'un dira مثلا كان عندنا واحد الشخص قال être heureux c'est gagner beaucoup d'argent السعادة أن تكون سعيدا هو أن تحصل على مال كثير. دونك هاد الشخص اللي تكلم هنايا كيعرف على أن السعادة هي ربح المال الكثير. alors qu'un autre répliquera في حين يقدر يكون عندنا واحد آخر اللي غيقول le bonheur n'est pas lié à des valeurs exclusivement matérielles السعادة ما كتكونش مرتبطة بالقيم المادية بوحدة فقط اوكي. دونك هنايا شنو كنلاحظوا هنا كان عندنا واحد التعريف ديال هذا الشخص الأول وهنايا عندنا تعريف مخالف ديال الشخص الثاني. واضح؟ هنا فين كنقصدوا لا ديفينيسيون est une forme de manipulation عندها واحد الشكل اللي كنقدروا حنا نتحكموا فيه. مي كاينه واحد الملحوظه اللي هي elle est facile de critiquer cet argument كيكون من السهل نقدروا ننتقدوا هاد الحجه ديال لا ديفينيسيون اوكي لكنها كتعتبر حجه كوجهه نظر. دونك هذه عباره فقط عن حجه كوجهه نظر. نشوفوا دابا لو سانكيام تيب d'argument اللي هو cause et effet السبب والنتيجة. Il existe un rapport entre certains faits et événements dont le premier appelé la cause et à l'origine du second qu'on appelle l'effet ou la conséquence. هنا قالوا لنا بأنه هناك علاقة بين الحقائق وأحداث معينة اوكي كتكون عندنا واحد العلاقة بين الحقائق وشي أحداث. دون لو بروميي في الأول كيكون كيتسمى بلا كوز هو اللي كيتسمى بالسبب اي ا لوريجين دو سكون وكيتعتبر هو الأصل ديال هاد الحاجة الثانية اللي كنسميوها بليفي اللي هي النتائج اوكي وعندها مرادف آخر كيتسمى بلا كونسيكونس. دون l'argumentation qui repose sur la cause et effet on emprunte au besoin l'une ou l'autre des deux directions suivantes, soit que l'on remonte à la cause vers l'effet, le résultat, soit on fait l'inverse. قال لك في المجادلة اللي كتكون معتمدة على السبب والنتيجة كنكونوا كناخذوا حسب الحاجة واحد من طريقتين تاليتين. إما كنكونوا كنبداو من لا كوز نحو l'effet vers l'effet كنبداو من السبب وكنتجهوا نحو النتيجة ولا كنديروا العكس سواء اون في لانفيرس كنبداو من النتيجة نحو السبب. نعطيكم واحد اكزامبل 1
Notre compagnie a haussé son chiffre d'affaires en raison d'une campagne publicitaire bien orchestrée. On va donc de l'effet la hausse du chiffre d'affaires vers la cause la campagne publicitaire. كما كنلاحظوا في هذا المثال يعني قال لنا بأن الشركة ديالتنا زادت من حجم ديال المبيعات ديالها بسبب يعني الحملة الإعلانية الجيدة التنظيم. دونك هنايا كنلاحظوا بأننا مشينا من ليفي يعني بدينا من النتيجة اللي هي لاوس دو شيفر دافير يعني ارتفاع ديال عدد المبيعات اوكي نحو السبب اللي كان عندنا هو لا كومباني بوبليسيتير يعني الحملة الإعلانية. في حين لو دوزيام اكزامبل عندنا فيه en raison d'une compagnie publicitaire bien orchestrée notre compagnie a haussé son chiffre d'affaires يعني بسبب الحملة الإعلانية الجيدة التنظيم الشركة ديالتنا يعني حصلت على زيادة في معدل المبيعات. دونك هنايا ici on remonte de la cause vers l'effet يعني بدينا من السبب نحو النتيجة. السبب هو الحملة الإعلانية الجيدة التنظيم والنتيجة اللي حصلنا عليها هي الارتفاع ولا الزيادة ديال معدل المبيعات في الشركة. اوكي دونك هذا كيتعتبر ايضا سي ان ارغيومون ديال كوز افي يعني واحد الحجة اللي كتدوي على السبب والنتيجة. Le dernier type d'argument dans cette vidéo est l'hypothèse يعني هي الفرضية. C'est un argument qui énonce les conséquences d'un fait possible pour changer l'opinion يعني هو عبارة عن واحد الحجة اوكي اللي كتعطينا واحد النتيجة محتملة يعني هو عبارة عن واحد الفرضية اللي كتعطينا واحد النتيجة محتملة اللي تقدر توقع اوكي واللي كنستخدموها باش نغيروا الرأي ديال الآخرين ولا الرأي ديال الناس. على سبيل المثال مثلا عندنا في لو كونفيرونس انترناسيونال سور لو كليما يعني في ديك الندوة الدولية ديال المناخ كانوا قالوا على أنه إذا استمروا الناس في تلويث البيئة يعني بثاني أكسيد الكربون من هنا للسنوات المقبلة المعدودة غادي ترى الاختفاء ديال المدن الساحلية. علاش؟ حيت هذاك ثاني أكسيد الكربون اللي كيكون في الجو يعني كيسبب في الاحتباس الحراري يعني الزيادة ديال الحرارة في الكرة الأرضية مما غادي يؤدي الذوبان ديال القطبين وغيدي أيضا الارتفاع ديال مستوى سطح البحر. هذا الشيء غادي يؤدي للاختفاء ديال دوك المدن الساحلية. مفهوم؟ هذه سي اون ايبوتيز عطاوها في ديك لا كونفيرونس. مفهوم؟ وكتعتبر ارغيومون يعني واحد الحجة اللي كتسمى قوية. نعطيو هنا واحد ليكزامبل آخر. Si vous ne me faites pas une remise, je solliciterai votre concurrent. بمعنى يعني إذا ما عطيتينيش واحد التخفيض غادي نطلب من المنافس ديالك. دونك هذه كتستخدم أيضا بحال ارغيومون يعني واحد الحجة ديال التفاوض. إذا ما عطيتينيش واحد التخفيض غادي نمشي نشوف شي واحد آخر المنافس ديالك اللي يعطيني التخفيض. مثال آخر si vous étudiez bien vous atteindrez un meilleur niveau dans votre avenir. يعني إلا درستي مزيان فإنك غادي تحصل على مستوى أفضل في المستقبل ديالك. دونك هذه حتى هي فرضية اللي كيقدر يقولها ان بروف ولا يقولها يعني ان بير ولا اون مير شي واحد من لي بارون لولادو. مفهوم؟ يعني يقدر يقولها ان بروف للطلبة ديالو ولا يقدر يقولها الوالدين الابن ولا الابناء ديالهم. دونك هذه فرضيه اللي كتدعم لا تيز ديالنا. دونك حتى لهنايا نتمنى الشباب تكونوا استفدتوا معايا في هذا الفيديو. كان عندكم شي اسئله يمكن لكم تخليوها لي في كومونتير. ما تنساوش تضغطوا على زر لايك كتشجيعكم لينا على تقديم المزيد وشاركوا الدروس مع الاصدقاء ديالكم. يلا تحياتي لكم والى فيديو مقبل بحول الله.
سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل